السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد في قناة أساسية التسيير لي بازيك دو ماناجمنت. فاليوم في هذا الفيديو هذا ونزولا عند الاقتراحات ديال الإخوان والأخوات، طلبوا مني باش نهضر لهم على كيفاش كتكون لورغانيزاسيون في لونتربريز دو فاسون ستاندار، يعني كيفاش لونتربريز اورغانيزي، كيفاش منظمه الشركه. لان فيا لينكدين توصلت بهذا الطلب هذا، وتنشكر الاخوان والاخوات اللي كيتفاعلوا مع القناه وكيخليو لي لي كومونتير ديالهم. فهذا تيشجعني بزاف، وكنتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ولا استفدتوا ما تنساوش pouvez vous abonner et puis activer les notifications باش يوصلوكم بحال هاد لي فيديو هادو اللي كيكونوا ردا على التساؤلات ديالكم ولا الطلبات ديالكم في لابارتي كومونتير ولا فيا لي ريزو سوسيو فيسبوك لينكدين اكسيتيرا. Donc merci d'abord pour d'avoir manifesté ce besoin là. ودونك نباشروا دابا ما نطولوش في الفيديو. فاول حاجه une entreprise كما كنت قلت في واحد الفيديو قبل، الى اون ميسيون، الى اون فيزيون. هاد لونتربريز مثلا ناخذوا اون انتربريز اللي كتصايب دي بونطالون، فوالا. دونك toute l'organisation l'objectif ديالها سي برودوير دي بونطالون. دونك انايا في الشركه ديالي لو رول ديالي اشنا هو؟ سي برودوير لو بونطالون. لا شين دو فالور ديالها، هذيك السلسله ديال القيمه المضافه اللي تدار في الشركه من الف الى الياء، فهي الهدف ديالها. مثلا غيصايبوا سراول، غيصايبوا دي جين ولا اكسيتيرا. ف دونك غادي يكون عندنا اول حاجه يكون عندنا لو ليو. دونك غادي نكتبوا لو ليو هو لادريس. دونك عندنا المكان، داكوغ. مديوش عليا الخط ديالي راه شويه هذا. دونك عندنا المكان اللي هو دونك فين كاين لونتربريز، كاينه في واحد اللوكال، فين زون فرونش ولا زون اللي زعما خاضعه للقانون الضريبي ولا ما خاضعش القانون الضريبي. اذا هذه تيبقى دي ديتاي نقدروا نهضروا عليهم في مره اخرى ان شاء الله. ولكن دابا اللي بغيت نتكلم عليه هو كما قلت. دونك لا شين دو فالور اللي كتكون هي لا فيزيون. دونك لا شين دو فالور لوبجيكتيف ولا لو ريزولتا، نقدروا نقولوا لو ريزولتا، داكوغ، ديال لا شين دو فالور كامله اللي كتكون هنايا، داكوغ. هي سي برودكسيون de produit X. D'accord. انا عطيت اكزامبل ديال لو بونطالون، مي نقدروا نعطيو اكزامبل ديال دي مونطخ، دي فير، دي ستونسيل، المهم بزاف تصايب الدفاطر اكسيتيرا. دونك هنايا دونك ما ندخلش انا الديتاي ديال لا شين دو فالور اكسيتيرا، مي غنهضر على لورغانيزاسيون. باش هاد لورغانيزاسيون تكون شاده مبازيه مزيان، عندها الركائز ديالها وهذا. اذا شنو خصو يكون؟ خاص يكون عندنا لاشين دو فالور ما غاديش يكون عند فيها غير نظام واحد ولا منظومه واحده، فيها بزاف ديال المنظومات بيان سور باش نقدروا نتحكموا في طرق الانتاج، في طرق البيع، في طرق التسويق، في التموين، ما غير. وانا دابا تنقول شنو هما دوك المسائل اللي ضروريين يكون تيفكر فيهم الانسان ويفكر بهم وواعي بهم باش يقدر ينجح هذيك الشركه ديالو. فبالتالي خاصنا واحد لا بيرسون اللي يكون على تيت دو تو سا. دونك هاد لا شين دو فالور كامله عندها ان ريسبونسابل، داكوغ، ان ريسبونسابل على هاد لورغانيزاسيون كامله. الى ريسبونسابل لي ليو، ريسبونسابل على لا شين دو فالور. دونك ها هو مثلا ريسبونسابل على هادشي كامل، داكوغ. فبالتالي هنا اش غادي نلقاو؟ غادي نلقاو بان هاد لا شين دو فالور كامله غتجي تقسم. واش غادي نلقاو هنايا؟ مثلا هنا مصلحه مثلا الهندسه، يعني ملي تيكون لانجينيوري
هاد الناس هادو هما اللي تيكونوا خاصين باش يبروبوزيو على الكليون، لان الا كان ان كليون لو كليون هنايا غادي يعطيك ان كايي تشارج، ان كايي تشارج هذه دفتر التحملات، داكوغ. فا اوتوماتيكمون هاد السيرفيس هذا خاصو يدير واحد الاقتراح، غادي يجاوب يعطي واحد الاقتراح. دونك هاد المهندسين هنايا لانجينيوري ils vont faire une proposition bien sûr pour répondre لداك الكايي تشارج، داك دفتر التحملات. دونك ملي غادي يعطيوه، غادي هاد الناس هادو ياخذوا الكايي تشارج ومع الكوميرس كيحولوه لاكسبرسيون بوزوان، يعني تيبقاو مع الكليان حتى تيعرفوا شنو هو البوزوان ديالو اكزاكت، يفهموا لا فالور باش يعرفوا كيفاش يريبونديو ليك لا فالور ديالو ويجيو هذيك القيمه اللي بغاها باش يريبونديو ليها مزيان. مثلا البونطالون ما بغاوش يكون فيه ما سي با خاص فيه بروتيل، دونك خاص الانجينيوري ياخذوا بعين الاعتبار خاص يكون فيه بروتيل، ما كاينش ما بغاش بروتيل، بغا الصداف، بغا البراكيت، بغا اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك غادي يجاوبوا. دونك هنا الانجينيوري هما اللي كيكونوا il faut تكريا البروسيس. ملي غيتكريا هاد البرودوي هذا ويتفاليدا فخصو هذا يتنتج. دونك المكونات ديال هاد البرودوي هذا، المكونات ديال المنتوج، دونك شنو اللي خصو يكون فيها؟ خاص يكون فيها معروفين لا ليست ديالها. دونك هما داروا اوتوماتيكمون جاوبوا على الكاي تشارج فاليداو، دونك داروا سكون ابيل لا ليست اللي هي لا ليست ديال المكونات، لائحه يعني اللي غنسميوها نومونكلاتور. دونك نومونكلاتور عطاو نومونكلاتور، خاص هادي خاص هادي خاص هادي خاص هادي كاع هاد المواد هادو. هنا هاد المواد هادي خصها تشرى، لان خصها تشرى من عند لي فورنيسور، دونك الممولين. دونك غادي يشريو هاد لي برودوي هادو وغادي يفاليديهم بيان سور مع هذا. دونك هاد لي فورنيسور هادو شكون اللي يقلب عليهم؟ كاين الانجينيور، كاين سيرفيس اشا، داكوغ. دونك الناس ديال لاشا بيسكو هما الهدف ديالهم هو ان كاع هاد المشتريات اللي هنا يشريهم بواحد الطريقه اللي غتخليش هذاك المنتوج يفوت التكلفه ديالو تفوت الثمن البيع. دونك هنايا خاصهم يحترموا مع احترام. دونك لي زاشا يفون تروفي لي فورنيسور مع احترام التكلفه، داكوغ. لو بري دو ريفيان داكوغ. لو بري دو ريفيان هنا طلع، دونك اوتوماتيكمون لا مارج الربح غينزل. وهذا ماشي هو الهدف ديالنا، حنا ما بغيناش لا مارج تنزل، حنا بغيناها تطلع. دونك هاد الناس هادو باش يكونوا بيرفورمون لي زاشا اشنو خصهم يديروا؟ خصهم يقلبوا على المنتوجات ذات جوده اللي كتجاوب على دفتر التحملات بدون اننا نفوتوا التكلفه. اذا ملي هاد الناس هادو شراو، اذا خاص ناس اخرين تجي الدور ديالها هو انها غادي تجيب هادشي. دونك هنايا تيجي التموين. دونك هنا اللوجيستيك غادي تلقى في سيرفيس ناس ديال اللوجيستيك، لانه اشنو هاد الناس هادو اللي شراو هادشي كامل، هاد لي زاشا لقاو دي فورنيسور، مي لي فورنيسور اي سون ايباربيي. كاين كتلقى مثلا في لوروب اولا ماروك ولا ازي اكسيتيرا اكسيتيرا. بالتالي هنايا على حساب فين كاين البرودوي فخاص هاد الناس هادو غادي يصايبوا دي فلو لوجيستيك.
بحيث هما كذلك هاد الناس الا صايبوا شي طريقه باش يجيبوا لي بياس ولا باش يجيبوا السلعه، فخاصهم يردوا البال لاش التكلفه. اذا اتونسيون التكلفه، خاصهم يحافظوا بانه هادشي يجي مع التكلفه ديال لي زاشا، مع زائد التكلفه ديال انهم يجيبوا البروكيومنت، يجيبوا لي بياس ولا يجيبوا السلعه ولا هذا، ما تفوتش الثمن الاجمالي. احنا غاديين ابخي تيجي الانتاج. داكوغ، دونك لا برودكسيون. دونك الناس ديال لا برودكسيون غادي تلقى مثلا انه خاصو اشنو، خاصو الماتيريال باش ينتج. دونك الماتيريال هنا تيبقى واش كاين اتفاق ما بين الشركه والكليان على انه الكليان غيخلص هذا الماتيريال ديال الانتاج، ولا راه هذا الماتيريال ديال الانتاج راه الشركه ديال الشركه وغادي تستعملو باش تنتج المنتوج اللي غادي تجاوب فيه. هذا في الحاله اللي تنهضروا على حنا على البرودوي اللي هما لي بونطالون، فالادوات ديال الانتاج فهي ادوات عامه. يعني غادي هاد الكليان يقول لي لا انا ما غاديش نشري لك الماتيريال، لان الماتيريال نقدر نخدم به اي منتوج. ولكن الا كان شي منتوج غيخدم به غير الكليان بوحدو، فهاديك الساعه كيقدروا نيغوسيو انه سوا غيتخلصوا في هذاك الثمن بكاش ولا يتخلصوا فيه مفرق، دونك على حسب الاتفاق اللي غادي يكون. فهذا خاص الماتيريال. وشنو خاص الناس لوما. داكوغ، خاص الماتيريال، دونك خاص لا مان دوفر، دونك ام خاص الميليو، خاص دونك لي 4 ام. دونك هنا نريزونيو لي 4 ام. لا ماتيير بيان سور راه جات في الاولى، بيان سور هو لي كليون ديال هادو، لان خصو لا ماتيير تا هو، اي بي خصو لينيرجي اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك كاع تو سكي رونتر باش هاد البروسيس ديال الانتاج يكون يعطينا المنتوج مع احترام التكلفه. دونك غنرجعو ديما التكلفه. دونك التكلفه لي زاشا زائد التكلفه ديال البروكيومنت زائد التكلفه ديال البرودكسيون، ما خصهاش المجموع ديالها ما خصوش يفوت الثمن اللي متفقين عليه مع الكليان، فوار انه خصو يمكن نقل، لان قد ما كنقل قد ما الربح ديال الشركه كيتزاد. اللي غيجيري هذا الشيء كامل، دونك هادو ديريكت مع الانتاج. دونك ابري كاين عاوتاني اللوجيستيك، كترجع عاوتاني بطريقه اخرى هنايا اللي خصها تليفري الكليان. دونك اللوجيستيك، داكوغ. دونك هنا اللوجيستيك غادي ترجع لان خصها تريبوندي لي بوزوان كليون وداكشي. الوغ كاينين دوطر سيرفيس ما حطيتهمش هنايا فلاشين دو فالور، ولكن كيتسموا هما دي سيرفيس، ولكن اللي تيساعدوا دي سيرفيس سوبور. دونك لي سيرفيس سوبور لان اوتوماتيكمون كما قلنا التكلفه خصها تحترم في جميع المراحل، الجوده خصها تحترم في جميع مراحل الانتاج، لان الجوده هي لا ريبونس، هي لا غارونتي ديال لا ريبونس وكايد شارج. هنا خصنا نامنوا الجوده، دونك خص لاسيغونس كاليتي. دونك احنا بدينا كنقولوا فيهم. دونك شنو قلنا دابا؟ قلنا اول حاجه خاص لاسيغونس كاليتي، donc pour répondre au cahier de charge et pour faire respecter le cahier de charge le long du processus. هنا غادي ندخلوا لي كيفاش وهذا. المهم assurance qualité، دونك شنو خاصنا assurance qualité، دونك خاصنا un service qualité. دونك ها هي كي لو كو كامل هادشي ديال لي كو ندخلوه في السي. داكوغ، دونك هنايا ها هي لو كو. هنا كاين توت ان ار ديال الكوستينغ ولا لا كوتنونس، اللي الناس اللي عارفين كيفاش تيديكورتيكيو لي كو، سي لا ديكومبوزيسيون دي كو. دونك ما غاديش نهضروا عليها دابا، ولكن اللي خصكم تكونوا عارفين، لا تقدروا تبحثوا عليها دابا. ولكن ها نتوما لا الجوده لو كو كاين الناس ديال الكونترول جيستيون، كاين الفينانس. داكوغ،
لان الانجينيوري راه ديجا بحال باع الشركه لا نومونكلاتور، قال لهم ها لي برودوي لي زاشا جابوه، ها لي بري ديال هذا بشحال غتشريو، ها بشحال غيطلع هذا البرودوي هذا صافي اوكي. دونك هنا خاص لو كونترول، خاص البروغري، خاص il faut maintenir داكشي اللي اتفقنا عليه voir faire de la performance, pardon. Donc et puis après خاصنا le délai. Donc le délai, donc هو le respect le délai, parce que le délai il peut te tuer au niveau des coûts. Donc ça c'est très dangereux. Donc on a une qualité, d'accord, le coût et finance, le coût et puis le délai. بقات لنا حاجه اخرى. هادشي كامل، هادشي هاد الميليو كامل و تو سكي سباس هادشي شنو كاين لداخل. راه قلنا في واحد الفيديو قبل، قلنا كاين لا غولاسيون، كاين لا ديمونسيون هيومان. دونك باش تكون اون برودكسيون كاين دو شوز، كاين هيومان اي لي مويان دو برودكسيون. دونك هنا كاينين لي دو، l'humain و البرودكسيون. شكون اللي يغارونتي لنا هذيك لا بي سوسيال، شكون اللي يغارونتي لنا هادشي كامل؟ c'est l'humain, donc c'est les ressources humaines. Donc tout ça après qu'est RH. Donc les ressources humaines, les HOMA qui garantissent tout ce qui est sécurité, tout ce qui est environnement, d'accord. Et parfois tu trouves que il est garant de la sécurité de l'environnement, parfois tu trouves que c'est le service qualité qui est garant de l'environnement et de la sécurité, mais généralement c'est les RH qui garantissent la sécurité, l'environnement et la sûreté au niveau de l'entreprise, d'accord. Donc ils sont souvent garants de ces trois leviers là. Comme l'environnement, il peut être rattaché donc au niveau du service qualité aussi parfois. Tout ça, il est géré par le responsable de la chaîne de valeur ou là du site, qui est le directeur général, d'accord, qui vis-à-vis de la loi, il est le représentant légal vis-à-vis du قانون، هو الممثل القانوني لهاد لونتيتي لهادي ولا لهاد الشركه هادي. بالتالي هذا اذا هنا كيبان لكم هنا هادشي مخلط، راه هادشي كامل هو اللي تيبان لكم في هذاك الاورغانيغرام، تيبان لكم مسطر. راك هضرت عليه في واحد الفيديو قبل. الاورغانيغرام مسطر، مدير، ريسبونسابل لوجيستيك، ريسبونسابل انجينيوري، ريسبونسابل كدا، ريسبونسابل كدا. دونك هادشي كامل هاد مديور، هذاكشي اللي الوسط، هذوك لي راميفيكاسيون اللي الوسط، هذيك سباغيتي اللي كتشوفوها دابا هنايا، سي كوم سا كومون سا تور. مي سا تور دو فاسون اورغانيزي، اوردوني، ميتريزي. هادشي كامل على قبل هاد الكليان هذا بور كيلي سون برودوي على هوتور ديال دفتر التحملات اللي طلب، في حين انه المنتج، حنا كمنتج خصني نحترم التكلفه، لان الا ديباسيت غنولي كنخسر، ولا خسرت راه غادي ما نخسر الكليان ونخسر الشركه ونخسر كلشي ونخسر الخدامه ونخسر كاع بزاف المشاكل غادي نوض. هذه هي نبذه صغيره على كيفاش لورغانيزاسيون في لونتربريز كتكون، وكيفاش كتحط كل اونتيتي وعلاش كتحط اكسيتيرا. ما دخلناش بزاف د المسائل، هو الصيانه، ما دخلناش لي بارتي الاخرين اللي هما لي بارتي برونونط الاخرين، لان هضرنا غير الانتيريور ديال لونتربريز كيفاش لورغانيزاسيون، داكوغ. دونك نقدروا الفيديو القادم ان شاء الله، فيديو من بعد نهضروا فيه على l'entreprise داخل proprement dite, et puis la relation ديالها مع le monde externe, les prestataires, الناس ديال les collectivités locaux, les ministères, etc. Donc نتمنى يكون الفيديو رد على التساؤلات ديال الاخوان اللي خلاو الطلب. ما تنساوش بارطاجيو باش تعمل فائده، ديروا لايك. N'oubliez pas de s'abonner pour garder le lien avec la chaîne, surtout pour les nouvelles productions, Inch'Allah, l'imagine. Merci beaucoup, à la prochaine.